يا بنات يلا على الاكل، الريوق جاهز. يا الله بالليل ما ينامون والصبح ما يقعدون. جينا. ويلي الريوق يخبل. ماما عاشت ايدك، والله انت تخبلين. تخبلين ماما. يلا يلا اكلوا اشو. يلا بناتي. نعمان يلا يا عيني، شنو هالحلاقة ما خلصت؟ تعال يلا. ها باع الاكل، قمر، باسطرمة، جبن وبيض وعسل، ها زيتون ويا فلفل، وهذا جبن، هذا هم جبن، وزيتون اسود ومكسرات، وطماطة وجبن موزيلا، مربى، لبن ونوتيلا. نخلي الصمونة هيجي وندهنها بالجبن، ندهنها دهن وبعدين ناكلها. اني هسه اهجم، خلي اشوف منين ابدي. ليش تضربوني ها؟ اوقف عيني بمكانك. شكو صفية؟ ليش ما تخليني اكل؟ نعمان انت يمكن ما جاي تحس على نفسك، كوليسترول مالتك عالي واصل للسقف، والسكر هم للسقف، ودماراتك انسدوا وفاتوا واحد ببطن اللاخ، وانت ليه هسه همك الاكل يا رجال؟ لعد انت ليش محضرة هذا الريوق الملكي صفيه؟ المن محضرتها هذا؟ اني حضرت هالاكل لبناتي والي. نعمان لعد انا ايش راح اكل يابا؟ ويلي البيض يخبل، تاكل اصابعك ورا، كلش طيب ماما. صفية ترى انت غلطانة، الكوليسترول مالي انا مو هواي عالي، انت غلطانة. عافية خليني اكل شوية، والله راح اموت ترى، ها كلش جوعان اني. يعني الكوليسترول مالك مو عالي؟ باوع نعمان، اني احكي بالدلائل، اني ربة بيت مثقفة ومتعلمة. اتفضل. وشنو هاي الاوراق هاي؟ هاي الفحص مالتك مال الكوليسترول. اخاف مخربطين بالتقارير بالمستشفى، يعني مثلا هذا مثل اللي يصير بالافلام، يعني مبدلين. لا نعماني باوع هنا اسمك ولقبك مكتوب. ايه حجي نعمان المصارع، ايه مكتوب. باوع هنا يقول الكوليسترول مالتك كلش عالي والسكر هم كلش عالي، يعني حسب هالتقرير انت لازم تكون ميت قبل سنة. دولي من ام حلق بومه قبلتي تموتيني. ايه الله حفظك لبناتك يا سبعي، منا ورايح تاكل اكل diet. انت اني ما اسوي diet ومايت، الرجال ما يسوي diet، ال diet مع النسوان، انت سوي diet بقى على حالك. نعمان اولا اني مو محتاجه diet، وثانيا الكوليسترول والسكر مالاتي ما واصلين للسقف، شنو بس تعاند؟ اي ال diet ما بي رجال ومرة بابا. ال diet يسوى على مود الصحة. شنو على مود الصحة؟ ال diet يسوى على مود نضعف بابا. شايف بناتك صغار ويعرفون احسن منك نعمان. نعماني لو انت تموت من ورا السكري، انا مريه مثل كليوباترا، والله اترمل بهالعمر، بعدين الرياجيل يلزمون سرع على بابي، والله ما اريد يصير هيك بيه. منا وغادي انت سوي diet نعمان. يعني اسوي diet؟ زين شلون يصير اكل ال diet مثلا؟ تفضل بابا. شنو هاي؟ خيار، هذا اكل ال diet. ليش اني حيوان؟ هذا اكل مال الحيوانات، اعوذ بالله اعوذ بالله. اي نعمان منا وغادي بس تاكل خضروات سبعي. يلا بالعافية.